راه الخير دارتو هاد الشركة في المغاربه، راه ما دارتوش في شي ما فهمتش انا. تخيل اصاحبي، هاد الشركة هادي ما عمرها شي واحد دوا عليها، Ryanair، شركة ايرلنديه صاحبي، وانت راه كتجيبك من الطاليان، من الالمان، تجيبك للمغرب 200 درهم، 20 اورو، 30 اورو. ما تيقشوني، دخلوا ال site وشوفوا بعينيكم. والله ما نكذب عليك زعما. هاد الشركه، عندي اصدقاء ديالي اللي دري صديق يجي من ايطاليا، والله الا ديما تيجي ب 100 درهم، 120 درهم، والله ما تنكذب عليك بالله. و vraiment دخلت لل site ولقيت هاد الاثمنه كاينه. تخيل الكار صاحبي من مراكش لكازا راه 100 درهم ولا 120 درهم، وانت راك في طيارة صاحبي، واخا ال bagage عندك قليل، ولكن اخويا راه كتجيبك من اوروبا صاحبي. تخيل معايا طيارة دايره، اغلى طيارة عندنا دايرة 50، 500 درهم، 400 درهم، بعض المرات راه 150 درهم. وتخيل 150 درهم تجي من فرنسا ولا من الصبليون، 150 درهم، خصوصا عندك اوراق ديالك، غتجي صاحبي المغرب، غتطلع على الدار، خصوصا في هاد العواشر، عيد كبير قريب ان شاء الله، غتجي غتطلع على مولاي الدار صاحبي 150 درهم صاحبي، بحال كنتي بحال جاية من المحمدية ولا جاي من مراكش ولا من طنجه ولا. شوف اصاحبي الاثمنه صاحبي، شوف الاثمنه ديال الشركه. هاد الشركة صراحة والله الا مولا، والله الا ربي غيرحمو، وحق الله ديال الرحمه، ديال كيدير الاجر بلا ما تيعيق. ملي تيرخص هو الاثمنه، يعني باغي بنادم يسافر ويفوج ويبدل الجو ويشوف العائلة ديالو ويشوف الاقرباء ديالو. يعني هذا السيد هذا راه تيبغي الخير. ودابا تخيل اصاحبي، تشوف الشركات الطيران، شركة طيران في الامارات، شوف اصاحبي Air Turkish الغلا صاحبي، Royal Air Maroc الغلا صاحبي، عيق شو صاحبي. والطياره باش كتمشي؟ شي كتمشي بالكيروزين ولا كتمشي بالماء ولا كتمشي بالشاربه؟ راه كتمشي بالماء صاحبي، كتمشي بالكيروزين صاحبي. donc راه ما فهمتش انا، والله ما فهمت صراحه. الشركة Ryanair، والله الا الله يعطيهم الصحه.